المطعم هو مال السعوديه. قلنا له هسه احنا الحضرموت مطاعمهم لحمهم راقي، وهسه هم قاعدين جوا هذا الاكل هم ياكلوه. الله شاهد، طبينا على غرفهم لقيناهم دا ياكلون غير الاكل اللي دا يجيبونه. الاكل من برا. راح اعيد لك سيد. الاكل من برا دا يجيبون، وهذا راح اكلنا أعيد. كله دنذبه. ما يصير يا عمي، احنا حجاج. مع الحاج حيدر قطب. تفضل سيدنا، شلون الاكل؟ شلون الطعام؟ والله الاكل زفت زفت زفت. يعني نرجو توصلون لنا هاي اللقاءات مالاتنا كلتنا للمسؤولين الكبار، يقبلون عليها. الاكل هم ياكلون مرقه ما مطروقه اصلا، ما حد يعرف شنو هي المرقه اللي يسووها. هاي المرقه. تفضل، هاي المرقه. عمي، هيك مرقه احنا بالعراق ما عندنا. انا اخوكم سيد محمد، هيك مرقه بالعراق ما حد ياكلها. والتمن شلون سيد؟ ويتبنون على العتبه، يقولون العتبه هي دا تطبخ. والتمن شلون سيد؟ والتمن هذا كله كله يابس. يابس، دا نتاذى من عنده، واللحم اسود، اللحم ذبيناه هسه. مع الحاج حاج عبد الرسول الاسدي. احنا لفيف من الحجاج مكة المكرمة، منذ وصولنا لحد الآن نعاني من سوء التغذية، من أكل ما يطاق إلى الحاج، أبد ما يقدر ياكل هذا الأكل. وصار بك حجي؟ واتمرضنا، أغلب الحجاج تمرضوا من الأكل، أكل ما معروف شنو هو أصلا، مرقة ما معروفة. إن احنا عراقيين ويتهمون الطبابيخ، يقولون طبابيخ من مضيف الحسين. حشا المضيف يطبخون احسن طبخ، ليش يتهمون طبابيخ مضيف الحسين؟ لا، هناك اكو هناك جيوب هاي الها ما اقدر شكرا. أحددها. حجي، شكرا حجي. مع حاج اخر. حجي، شو اقول؟ تفضل. الله حجي. لا يوفقهم على الاكل هذا. يلا. شو اقول لك؟ ما ادري شو أقول. يعني حجي بدك تاكل الاكل لو لا، ترمى بالزباله؟ اكيد نذبه بالزباله. الحمله كلها لو بس انت؟ كلها. طيب، خلينا نلتقي مع بقية الحجاج وجهة نظر الجميع. السلام عليكم حاج، شلون الاكل مالك؟ ليش يلعب النفس، والطياره اللي جينا بها. هسه اتركنا عطيه الحج، الاكل كلها واحده. ما يخالف، الاكل شلونه؟ انتم ماكلين لو ترموا بالزباله؟ ها، شوف هذا كله، تفضل على الميز ومشمور بالزباله، صحيح ولا حجي؟ والابر اللي ضاربنا اياها كلياتنا تمرضنا، يقولون والله بكربلاء ما جايبين ابر مال زكام يضربوكم اياها. ها حجي، ايش تحكي عن الاكل؟ حبيبي. يطلعوهم بالتلفزيون. الخدمات صفر، ولا اكو شيء جوا الصفر. زين، وسائل الاعلام تقول لا بالعكس، الخدمات 100%. كذاب ودجال، كل من يقول زين. مو دا يطلعون بالتلفزيون. تحكون حجاج؟ كذاب ودجال، كل من يقول زين الخدمات. وانا ها حاجي، شو تقول انت؟ الاكل اصلا بنذبه، يعني بنذبه. هذا موجود، تشوفوه، نتغدى برا ولا ناكل برا يعني. وتبعنا البرلمان كلها كذا بالقواوي. للاسف ماكو مسؤول يجي يسال هل هذا الاكل مالكم جيد؟ بس يطلعون بالقنوات التلفزيونيه وكلام كله كذب بكذب. وشكرا.